Also, please don't forget to subscribe for more content from Psych2Go. Bonjour, une stratégie désigne l'orientation de toutes les actions menées par une entreprise afin d'atteindre un objectif. l'entreprise ملي كتدخل لواحد المارشي كيلكون خاصها بيان سور تحدد واحد الهدف معين. هذاك الهدف المعين كتخدم عليه كدير لي زاكسيون بيان سور باش توصل لهذاك الهدف. دونك هاد لي زاكسيون كلهم ولا هاد التوجهات ديالها كيتسموا اون استراتيجي. لا استراتيجي دايور دونك سي ان مود دوريجين ميليتير، ولكن حتى لونتربريز ممكن دير واحد التوجه ما يعني استراتيجيه ديالها في السوق. علاش؟ لان ما نساوش بان عندنا ان كونكورونس ماسيف. لونتربريز ما عمرها ما تكون بوحدها في ان مارشي، دونك خاصها تلعب على واحد الحاجه اللي كتسمى اون استراتيجي. Voilà, l'entreprise خاصها دير un effort donc excellent pour trouver واحد l'orientation quelconque. علاش؟ لأن ضروري خصني واحد يلقى لا فوا اللي يقدر يناسب الإمكانيات ديال l'entreprise. La démarche de base stratégique. La démarche stratégique peut être définie comme l'art et la manière de préciser la route à suivre, bien sûr moins mauvaise, à moyen ou long échéance, en tenant compte de l'environnement externe, risques et opportunités, et des capacités et possibilités disponibles en interne. Donc une bonne stratégie est durablement rentable et motivante. Voilà الطريقه ولا ديمارش اللي كنديروا حنا باش نحددوا لا استراتيجي. بيان سور سي ان واحد الفن حتى هو واحد الطريقه لان ما يمكنش نلحقوا ناخذ واحد الاستراتيجي نو، يعني فيها فن. وهذا داكشي علاش كنلقى دونك كيلكو دو ريزون واحد كينجح في لافير ديالو واحد ما تينجحش. واحد عنده لاغ بيان سور دو شوازيغ واحد لا فوا et une voie quelconque, والاخر ميم واخا عنده دونك لا ميثود وهذا ولكن ما كيقدرش يحقق الاهداف اللي بغا. دونك سي ان ار اي لا مانيير دو بريسيزي لا روت ا سويفر باش نحددوا هذيك الطريق اللي غنتبعوا، ولكن دائما في المدى القصير والبعيد، في المدى المتوسط والبعيد. دونك ا موين او لون ايشيونس اون تونون كونت بيان سور لونتربريز تاخذ بعين الاعتبار l'environnement externe، يعني شنو واقع على برا بحال لي ريسك لي زوبورتونيتي، و ان ميم طون بيان سور القدرات ديالها والامكانيات ديالها داخليه. مثلا هي كتقن واحد الحاجه كتقن لا كاليتي ولا عندها دونك ان اوتي دو برودكسيون تري انورم ولا على مود، دونك هاد الشيء كله اللي قلنا يعني اون انترن، ولكن بارفوا خصها ترد البال لان لونفيرونمون كيقدر يتيح لك دي ريسك، كيقدر يفتح لك دي زوبورتونيتي، وكيقدر عاوتاني دونك يكونوا فيه دي ريسك. سو كيفي لونتربريز خاصها دائما تاخذ هاد لا فوا بواحد الفن بواحد لا مانيير، وبيان سور على الاقل يكون فيها موان دو ريسك اي بلوس دوبورتونيتي اللي خاصها تستغلها الا كانت هاد لي زوبورتونيتي وفتح لونفيرونمون. دونك اون بون استراتيجي اي ديورابلمون رونتابل اي موتيفونت. باش نعرفوا بان لا استراتيجي ديالنا راه ناجحه خاصها تكون durablement rentable، بمعنى يكون فيها لا رونتابيلتي بشكل كبير يعني بشكل متواصل، وتكون بيان سور في صفه لونتربريز انها تعطي اكثر. اي فوالا لو شوا ديال استراتيجي ديبون بيان سور. باش نختاروا لا استراتيجي ديالنا لونتربريز باش نختار لا استراتيجي ديالها سا ديبون ثلاثه ديال العوامل مهمه. اول حاجه لي مويان à savoir les moyens financiers humains، الوسائل والامكانيات الماديه والبشريه، لان بارفوا ما عندكش انت امكانيات كبيره دونك ما يمكنش تحقق واحد الهدف. يعني تقول فوالا انا جوجي اتاند واحد الشيغ دافير تري تري انورم، نو. يعني ديما كنختاروا الاستراتيجيه على حساب لي مويان ديالنا. ثاني حاجه على حساب الهدف في حد ذاته، دونك فين انا باغي نوصل. بارفوا مثلا اوغمونطاسيون دو لا بارت مارشي ب 90% ولا 50% ولا 60% ولا 2%، بغينا نديرو ان بينيتراسيون دو نوفو مارشي. دونك الاستراتيجيه اللي غادي نختارو على حساب الهدف ديجا اللي كنا حنا حطيناه اتاندر. l'environnement également، دونك كيف ما قلنا بيان سور ممكن تكون بوحدك كاينه لا كونكورونس، كاين تو دو كروسونس دو مارشي. مثلا واحد ان مارشي اون ريكول ولا اون ريسيسيون ما يمكنش حنا نستيمو اننا نحققوا دونك ان تو دو بينيتراسيون دونك 50% ولا 60% ولا ان رونتابيلتي كبيره، ساشون بان هذا المارشي عنده ان تو دو كروسونس اون ديميليسيون. ودايو حتى لا كونكورونس في حد ذاتها، لان بارفوا ما يمكنش تحيد ولا تحصل على واحد لابار مارشي كبيره وكتعرف ان لا كونكورونس كاينه في هذاك السوق ولا في هذاك المارشي، ان كونكورونس ماسيف اي اشارني. دونك سو كيفي الاختيار ديال الاستراتيجي ديالك دائما على حسب الامكانيات ديالك، على حسب الاهداف اللي كتبان لك على المدى البعيد والمتوسط، وعلى حساب l'environnement شنو فيه. اي فوالا
اوتي داناليز لونفيرونمون. دونك هذا لونفيرونمون اللي هضرنا عليه بيان سور خصنا ناخذوا بعين الاعتبار ملي كنبغي نحدد لا استراتيجي ديالي. نقدر ندير ليه اناليز، جوج ديال لي زاناليز معروفين بزاف تري كونو. دونك لاناليز سوت اول حاجه كندير فيها الاناليز ديالي اون انترن على لي فورس لي فيبليس، نقاط القوه ونقاط الضعف ديالي، وضيق حتى على l'environnement donc extérieur. اشنو هما الفرص المتاحه لي زوبورتونيتي، وشنو هي التهديدات، شنو هما لي ريسك اللي كاين في هذاك السوق. سينو دونك نقدروا نديروا اون اوتر اناليز اللي هي تقريبا كومبليمونتير الاولى، هي بيستال. بيستال يعني دائما ملي كنبغي نديماري ان بروجي ولا كنحدد ان استراتيجي كيلكونك ولا غادي واحد ليكسبونسيون، دائما ناخذ بعين الاعتبار هاد لي زيليمون: الوضع السياسي كيفاش داير، الوضع الاقتصادي سوسيو كولتورال، العوامل الثقافيه والاجتماعيه، العوامل التكنولوجيا، البيئيه والقانونيه. دونك ملي كتاخذ بعين الاعتبار هاد العناصر هذه بيان سور هذيك الساعه كتعرف كيفاش تقدر تاخذ واحد لا فوا استراتيجيك امبورطونت. دونك نعاودو نذكروا صوت المعنى ديالها اون انجلي دونك فورس سيبليس اوبورتونيتي ميناس بيستال لي زيليمون اللي خصنا نديرو لها الاناليز بوليتيك ايكونوميك سوسيو كولتورال تكنولوجيك ايكولوجيك اي ليغال. واحد البلد مضطرب سياسيا ميمكنش مثلا اننا نستثمروا فيه. واحد البلد عنده ان تو دو كروسونس 15% بحال الشكل ديال الصين، في واحد الوقيته كانت كتوصل 12 13 14 15%. دونك سي نورمال الا بغيت نستثمر نقول فوالا نقدر نستثمر هنا. العوامل السوسيو ثقافيه كتخيل بعين الاعتبار العادات والتقاليد، ميمكنش نبيع لو فان مثلا في واحد البلد مسلم الا كان كيمنع لو فان مثلا. ولا التكنولوجيا كنشوفوا هذيك الوسائل البشريه والتقنيه والامكانيات، مثلا طرق السياره والانترنت والبنيه التحتيه واش متوفره في واحد المنطقه ولا لا. العوامل البيئيه واش كاين دي نورم مثلا في هذه الدوله كتمنع عليا انبعاث الكربون انبعاث الغازات اكسيتيرا. والعوامل القانونيه واش هذه الدوله كتفرض واحد القوانين في هذاك المجال اللي غندخل لي انا. اشنو هي القوانين خصني نعرفها بيان سور دايوغ بوغ فير ان شوا استراتيجيك. Et voilà. ملي كناخذوا الاستراتيجي دابا مابقاش نهضروا على ان برودوي، كنوليو كنهضروا على ان داس. سي كوا ان داس؟ سي ان domaine d'activité stratégique et l'ensemble des produits ou activités souvent homogènes pour lesquels l'entreprise peut constituer un avantage concurrentiel. Voilà. Donc ملي حددتي الاستراتيجي ديالك هذوك لي برودوي ما كيبقاوش يتسموا دو برودوي، كيولي تسميهم ان domaine d'activité stratégique، مجال انشطه استراتيجيه. علاش؟ حيت دائما انت خصك تحصل على واحد الامتياز تنافسي في هذاك السوق اللي انت فيه. وهذوك لي برودوي اللي قلنا دابا ولاو كيتسموا داس دائما بيان سور دونك لونتربريز بو كونستيتوي تقدر دير فيه ان افونتاج كونكورونسيال من عدم امتياز تنافسي على الاخرين. دونك لا استراتيجي دائما سا كوانسيد افيك ان داس ان دومين داكتيفيتي استراتيجيك. Voilà bien. Résumé. Le marketing stratégique regroupe l'ensemble des techniques utilisées pour analyser le marché dans lequel l'entreprise évolue. C'est vrai. En effet, avant un lancement de produit, l'entreprise va tenter d'identifier les cibles potentielles de son activité à l'aide des techniques de ciblage comportementales, géographiques, démographiques, afin d'adapter son offre et sa proposition de valeur. Cela lui permettra ensuite d'isoler les cibles ou groupes de cibles auprès desquels adresse le message qu'elles attendent. Voilà. Donc le marketing stratégique بالنسبه لنا تيكون اللي كنا نحدد الاستراتيجي بيان سور ملي كندخل واحد السوق خاصني ندير فيه دونك اون في اي انونسمون ان برودوي لونتربريز فا تونتي ديدونتيفي لي سيبل تعرف مع من غتخدم الناس اللي غتبيع لهم البرودوي ديالها وبيان سور من خلال لي تكنيك اللي معروفين ديال لا سيغمونطاسيون افان دادابتي سون اوفر باش هذاك لوفر اللي غتحط هي ولا هذيك لو داز اللي غادي تحط في هذاك السوق ولا في هذاك المارشي يكون كيتناسب مع القيمه ديال هذيك لو سيغمون ولا هذوك لونسومبل ديال لا كليونتيل. دونك cela permettra ensuite d'isoler les cibles ou les groupes de cibles auprès desquels adresse le message qu'elles attendent ومن بعد بيان سور دونك كتحاول انها تصيفط ولا تو ادريسي ان ميساج لهذاك الجروب اللي هي غتخدم عليه. فوالا دونك هذه راه ديمارش استراتيجيك ملي كيهمنا حنا اكثر شنو هو هذا. فوالا ملي كتختار انت واحد الاستراتيجي دونك vous devez faire attention لا كونكورونس كيفاش خدامين لونفيرونمون شنو كيفتح لك دي سوبورتونيتي دي ميناس لي مويان دو لونتربريز لا استراتيجي في حد ذاتها دونك اشنو بغينا بالضبط اي لو مارشي اللي غادي ندخلوا عليه حنا اشنو فيه. دونك كل هاد لي زيليمون كلها لا كونكورونس لونفيرونمون المارشي لا استراتيجي مويان كتخلي لونتربريز انها دير ان تري بون شوا او نيفو دو استراتيجي. وهادشي كله بيان سور اللي قلناه باش لونتربريز تحقق لنا الارباح. علاش؟ حيت بيان سور دونك الدور ديال لونتربريز سي ساتيسفير لي بوزوان دو كونسوماتور ولكن اون ميم طون حتى هي كتبغي شويه الفلوس لراسها. فوالا دونك لا فان دو سو تيتو دونك نلقاكم ان شاء الله فرصه قادمه بحول الله الى الملتقى.